كيفية إعادة تعيين كلمة المرور لتطبيق بطاقة إيكوتي المدفوعة مسبقاً. لإعادة تعيين كلمة المرور، اضغط على هل نسيت كلمة المرور في صفحة تسجيل الدخول. قم بإدخال اسم المستخدم ورقم البطاقة. أدخل كلمة المرور الجديدة وقم بتأكيدها. اضغط على إعادة تعيين كلمة المرور. قم بتعبئة رمز التحقق الذي سيصلك رسالة نصية إلى هاتفك المسجل. سيظهر إشعار نجاح العملية على الشاشة تأكيداً لتغيير كلمة المرور. ابدأ اليوم وانضم إلينا من خلال الرابط في صندوق الوصف.